السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كنعتذر بزاف انني طولت عليكم الغيبه، ما بقيتش كنحط فيديوهات على حساب عندي les commandes بزاف وكتعرفوا التحضيرات ديال رمضان، ما كنقدرش انني نصور لكم فيديو، ولكن كنواعدكم ان شاء الله غير غادي يدخل رمضان غادي نحط لكم فيديوهات على معسلات وبزاف د الحاجات. جيت نصور معكم هذا الفيديو نوريكم واحد البيتزيريا اللي كاينه في فيغيرا، الصراحة واعره، احسن بيتزيريا صراحة دخلت ليلة حتى الساعة هنايا في اسبانيا. اثمنه عندهم جد جد مناسبة، والمذاق الصراحة ورائع رائع بزاف. واخا نعيا نشرح لكم بان المذاق ديالها خطير، فحال اللي راه مشيتو لايطاليا، سافرتوا لايطاليا. كما كتشوفوا حتى المناظر اللي حاطين وداكشي اللي عاملين على حساب كيهضروا على حساب التاريخ ديال هاد البيتزيريا هادي، سميتها بيتزيريا اوريغانو، صراحة خطيرة بزاف. نخليكم مع الفيديو، وكما قلت لكم كنعتذر بزاف انني ما كنحط لكمش دابا ال vidéos، ولكن غادي غنوعدكم انني غادي نحط لكم vidéos ديال المعسلات وديال اي حاجة نطيبها في رمضان ان شاء الله. غير نسالي عليا غير les commandes الناس باش نعطيهم لهم في الوقت، وان شاء الله غادي نحط لكم الفيديوز وغادي نمونطي لكم vidéos، لانني ما عنديش الوقت دابا باش نمونطي اولا باش نحط لكم حتى شي فيديو على حساب المعسلات. شكرا لكم بزاف، ونتمنى تكملوا الفيديو وتخليونا like واشتراك اذا اعجبكم الفيديو. تلقى بيننا أعلى المنازل، بالمصاعب لا تبالي، إذ تحديت الليالي، وإلى هام المعالي أنت في ركب الأوائل. كن على درب التفاؤل، عش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى بيننا أعلى المنازل، بالمصاعب لا تبالي، إذ تحديت الليالي، وإلى هام المعالي أنت في ركب الأوائل. كن على درب التفاؤل، عش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى بيننا أعلى المنازل، بالمصاعب لا تبالي، إذ تحديت الليالي، وإلى هام المعالي أنت في ركب الأوائل. فيك أخلاق عظيمة بالمفاهيم السليمة، وعلى الأسس القويمة تمضي في كل المراحل. ازرع الخير عليهم واستمع دوما إليهم، كي تعش بالحب فيهم ترتقي عرش الفضائل. كن على درب التفاؤل، عش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى بيننا أعلى المنازل، بالمصاعب لا تبالي، إذ تحديت الليالي، وإلى هام المعالي أنت في ركب الأوائل. يا أخي.